السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم طارحون للسؤال المهم: هل من طريقة للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية يعني بدون قرعة، أو هجرة عن طريق الشمل العائلي أو عن طريق الزواج؟ إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذا بالنسبة للتساؤل المطروح من طرفكم: هل ممكن لنا الهجرة إلى أمريكا بدون قرعة أمريكية أو بدون شمل عائلي أو بدون زواج؟ هنا سوف نجيب بالواضح: نعم، ممكن الهجرة إلى أمريكا عن طريق فيزا عمل. ونؤكد دائما بنعم، ويخول لكم قانون الهجرة هذا ممكن، ولكن يجب أن تعرفوا بأنه الدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية عن طريق فيزا عمل لتطويرها إلى إقامة دائمة لازم أن تتوفر أنت مثلا كمقدم على هذا الطلب على شهادات وكفاءات مطلوبة للدخول عن طريق فيزا عمل إلى الولايات المتحدة. وبالنسبة لهذه التخصصات التي يتقنها الشخص المعني بها أي الحاصل عليها، يجب أن نجده لديه التجربة والإتقان والمهارات المتطورة إذا أراد أن ينجح له طلب الحصول على فيزا عمل بالولايات المتحدة الأمريكية. وللتأكيد هذا النوع من الفيزا يعتبر من ضمن الفيز التي تخول للحاصل عليها في حالة وجد مثلا الضامن بالولايات المتحدة سبونسر أن يتقدم إلى الأمام بتطوير كفاءته إلى أن يصل إلى تسوية وضعيته لإقامة دائمة قانونية، أي أنه يتحصل على البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد كإقامة قانونية دائمة بالولايات المتحدة الأمريكية. وإذا أردنا أن نشتغل على هذا النوع من فيزا العمل، ممكن البحث عبر الإنترنت على شركات تطلب الكفاءات وأصحاب الشواهد العليا للاشتغال بأمريكا. ولتسهيل الأمر أكثر وأكثر، في حالة مثلا لديكم شخص مقرب بأمريكا أو صديق فيه الثقة الكاملة، ممكن أنهم يشتغلوا لكم على تكليف محامي هجرة داخل الولايات المتحدة. بالطبع نجد لديه حنكة وكفاءة في مجال الهجرة على العموم لأمريكا، وبالطبع لا يمكن أنه نكلف محامي خارج الولايات المتحدة، بل فقط نكلف محامي داخل أمريكا. وبالنسبة لهذا المحامي الذي سوف نكلفه عن هذا الملف، بالطبع سوف نجد بأنه لديه خبرة في أشياء مهمة لا يمكن لكم الاشتغال عليها لوحدكم. بالطبع أنتم كمعنيون بطلب فيزا عمل بأمريكا، لأن هذا يتطلب أشياء مهمة بالطبع يعرفها المحامي. لهذا لازم أن تستعينوا بمحامي هجرة داخل أمريكا، وبالطبع سوف يوضح لكم المتطلبات المطلوبة للتقديم على طلب فيزا عمل بأمريكا. وللتأكيد أنواع الشواهد والكفاءات العليا التي تشمل هذه الفيزا هي متعددة وتدخل في صلب فيزا عمل بأمريكا. مثلا المعني بالأمر لديه خبرة في الإعلاميات من الدرجة الأولى أو تخصص في مجالات مختلفة كالطب إلى غير ذلك. وكذلك لا ننسى الأبحاث العلمية، ولازم أننا نجد على الأقل هذا الشخص المعني بهذا الطلب متحصل على بكالوريا، أي أنه أتمم 12 سنة من الدراسة. ممكن أننا سوف نجد لديه دكتوراه أو ماجستير أو ماستر متحصل عليه في بلده الأم، أو أنه مثلا أكمل دراسته بأمريكا. وعلى المعني بالأمر قبل التقديم على فيزا عمل بالولايات المتحدة الأمريكية، بالطبع هناك موقع تابع لوزارة التشغيل الأمريكية، وبالطبع هذا بالتنسيق مع وزارة الخارجية الأمريكية وشؤون الهجرة. سوف نجد الموقع به جميع المهن والمجالات المحترمة التي هي مطلوبة
يعني بالولايات المتحدة الأمريكية، وإن شاء الله هذا سوف أوضحه لكم في برنامج قادم يعني عبر القناة لكي تستفيدوا أكثر وأكثر. طبعا هذا الموقع سوف يوضح للمعني بتقديم ملف فيزا عمل هل هو متوفر على هذه المهنة أو مثلا متوفر على هذا التخصص بنعم أم لا، وهذا سوف يوضح لكم في الجدول الذي به جميع يعني الأشياء التي أنتم لديكم فيها تساؤل. بالطبع إذا لديكم يعني متوفرون على مهنة من ضمن هذه المهن أو هذه التخصصات في هذا الجدول، بالطبع ممكن أننا نقدم على فيزا عمل إن شاء الله بخير وليس هناك من مشكل. ونؤكد من جديد لازم علينا أن نشتغل على هذا عن طريق محامي هجرة كفء داخل الولايات المتحدة الأمريكية. وسبق أن وضحنا ممكن أننا نكلف شخص يعني مقرب يعني من العائلة، بالطبع ممكن أننا نكلف صديق نجد لديه الثقة، ممكن كذلك التواصل مع محامي خارج يعني الولايات المتحدة الأمريكية، ولكن لازم أن نختار المحامي الذي فيه الثقة، لأن هناك بعض المحامون نجدهم بأنهم ليسوا بمحامين، ولكن سوف نجدهم بأنهم ينصبون على أشخاص. الحذر من هذه النقاط التي وضحناها لكم. لهذا ننصح كل من هو يهمه الأمر ويريد طلب فيزا عمل للدخول إلى أمريكا عن طريقها إلى الولايات المتحدة، فيجب أن يعرف بأنه ليست بالسهلة وليست بالصعبة في نفس الوقت. متى تسهل عليكم طلب فيزا عمل إلى الولايات المتحدة؟ عندما تتوفر الشروط مكتملة التي وضحناها لكم قبل قليل، شواهد وكفاءات عليا مطلوبة بأمريكا. ممكن في حالة أنه لديكم عمل مع شركة أمريكية في بلدكم الأم، وهذا ممكن أن يساعدكم بالطبع للحصول على هذا النوع من فيزا عمل، أي أنه تضمن لكم هذه الشركة الضمان المهم والمحترم لكي تدخلوا عن طريق فيزا عمل إلى أمريكا والاشتغال بنفس الشركة داخل الولايات المتحدة. وسوف نجدها بالطبع هذه الشركة داعمة لكم أي سبونسر. وكذلك ممكن البحث عبر مواقع بالإنترنت مع شركات وأرباب أو أصحاب أعمال من خارج الولايات المتحدة، هذا كله داخل يعني مواقع عبر الإنترنت. ممكن أنه تقدم لهم الشواهد المتوفرة لديكم كإظهار يعني التخصصات والمجالات التي أنتم متحصلون عليها وتتقنوها، وإن شاء الله ممكن أنه سوف تسهل عليكم إن شاء الله الأمور. وممكن يعني صاحب هذا الأعمال أنه يسوي لكم يعني الوضعية كعقد عمل، وهذا عقد عمل ممكن أننا سوف نطلب به فيزا عمل للدخول إلى الولايات المتحدة. وبالطبع المجالات والتخصصات هي مختلفة من شخص إلى شخص آخر. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وللتأكيد عندما سوف نجد الدعم من صاحب العمل داخل الولايات المتحدة للشخص الذي يريد التقديم على فيزا عمل، بالطبع سوف تتم الإجراءات بخير وسلام مرحلة بمرحلة، وممكن أنه سوف تسهل عليك الحصول على فيزا عمل بنجاح. وللتأكيد لازم أن تشتغلوا على هذه الإجراءات خطوة بخطوة عن طريق محامي هجرة. في حالة أنه اتبعتم مراحل قبل التقديم أي المراحل الأولية على طلب حصول فيزا عمل، هنا ممكن أن الأمور تمر مرور الكرام. بالطبع لازم أن تنظروا إلى يعني المؤهلات التي لديكم، الشواهد التي لديكم، التخصصات إلى غير ذلك، وإن شاء الله ممكن أننا نقدم على فيزا عمل إلى الولايات المتحدة الأمريكية بدون مشكل. وسبق أن وضحنا في حالة أنه لديكم المقربين أي العائلة بالولايات المتحدة
ممكن أنه يقدم لكم عن طريق محامي هجرة من داخل الولايات المتحدة. في حالة أنه لديك صديق نفس الشيء ممكن أنه يقدم لكم عن طريق محامي هجرة من داخل الولايات المتحدة الأمريكية. ولكن ضعوا في الحسبان بأنه أنت كمقدم على طلب فيزا عمل إلى الولايات المتحدة لازم أننا سوف نجد جميع الإجراءات تتم خارج الولايات المتحدة، وبالطبع الحصول على الفيزا سوف نجده خارج الولايات المتحدة الأمريكية. ثم عندما سوف تتحصل على هذه الفيزا والدخول بها بخير وسلام إلى أمريكا ممكن تسوية الوضعية، وهذا كله سوف يشتغل عليه محامي هجرة. وللتأكيد لازم الاستعانة بمحامي هجرة من داخل الولايات المتحدة ليس خارج الولايات المتحدة ونسطر عليها، لأن هذا النوع من الفيزا نتحصل عليها بسهولة في حالة أنه هناك محامي هجرة داخل أمريكا لديه بالطبع الحنكة في مجال الهجرة على العموم إلى الولايات المتحدة. وهذا سوف يتطلب منكم بالطبع واجب وأتعاب للمحامي، وكذلك الشواهد والأوراق التي سوف تطلب منكم كإثباتات لأجل طلب الحصول على هذه الفيزا. وللتأكيد لا يمكن الاشتغال على طلب فيزا عمل من دون أننا نقوم بالاستعانة أو توكيل محامي للاشتغال على هذا الملف بالطبع لكي تسهل عليكم الخطوات والمراحل المستقبلية، وهذا للحصول على الفيزا بدون عرقلة وبدون مشكل بالطبع، لأن محامي الهجرة يعرف من أين يدخل ويعرف من أين يخرج ويعرف جميع الثغرات التي ممكن أنها سوف نتخطاها بالطبع عن طريق محامي بدون مشكلة وللحصول على الفيزا بنجاح. هناك تساؤل ممكن أنه يطرح، هل ممكن أنه نتحصل على تسوية الوضعية بعدما نتحصل على فيزا عمل، أي تسوية وضعية كإقامة دائمة؟ هنا سوف نجيب إن شاء الله بنعم، وهذا كله يشتغل عليه عند وصولكم إلى أمريكا والاستقرار في الأعمال. ثم سوف نجد بأن محامي الهجرة عمله وهو تسوية الوضعية من وضعية كإقامة مؤقتة إلى إقامة دائمة بالولايات المتحدة، وهذا بالطبع يشمل التحصل على البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد، وممكن من بعد 5 سنوات ممكن أننا نتحصل على الجنسية الأمريكية. وهذا لا يمكن الوصول إليه فقط إلا عن طريق الاستعانة بمحامي هجرة، لكي تعلموا بأنه تسوية الوضعية داخل أمريكا إلى إقامة دائمة ليست بالسهلة وليست بالهينة بالطبع، لأن فيزا عمل إذا أردنا أن نقوم بتحويلها من مؤقتة إلى إقامة دائمة، هنا لا يمكن الاشتغال عليها لوحدنا، بل لازم أننا نكلف محامي لأنه يعرف جميع الإجراءات المتبعة لأجل تصفية الأمور ولأجل أن يقيم صاحب فيزا عمل مستقبلا بإقامة دائمة بالولايات المتحدة. وهذا قانون بالطبع ساري المفعول داخل أمريكا. وللتوضيح أكثر وأكثر بالنسبة لمحامي الهجرة، سبق أن وضحنا بأنه يعرف الثغرات والمسالك التي تصل بكم إلى بر الأمان وإلى تسوية وضعيتكم إلى إقامة دائمة، وإن شاء الله هذا يخول لكم إقامة محترمة، ومن بعد ممكن أنه تستقروا في عملكم بدون مشكل. وللتأكيد هناك من يتحصل على هذه الفيزا عن طريق سبونسر أو ضامن، أي صاحب العمل، ومؤكد أصحاب المهن والتخصصات المهمة المحترمة المطلوبة داخل أمريكا. هناك تساؤل قد يطرح عن اسم هذه التأشيرة أو هذه الفيزا، أي فيزا عمل، اسمها H1B، والدرجات التي يجب أن نجد متوفر عليها الشخص الطالب لهذه الفيزا، أي فيزا عمل، لازم أنه نجد تتوفر فيه النقاط المهمة التي سوف نسردها عليكم. ممكن أننا سوف نجده لديه شهادة دكتوراه، ماجستر أو ماستر،
بكالوريا. وهنا نؤكد على المؤهلات والشروط المطلوبة من الألف إلى الياء. وسبق أننا قد وضحنا بأنه محامي الهجرة بالطبع هو مهم ولا يمكن الاشتغال عليها لوحدكم، وهذا سوف يسهل عليكم أدراج الصعود من بداية الإجراءات الأولية إلى الوصول إلى آخر الإجراءات أو المراحل الأخيرة للتحصل على فيزا عمل. وبالطبع الإجراءات فيها يعني متطلبات مهمة، وثائق، شواهد إلى غير ذلك من المتطلبات التي هي مهمة وتدخل في صلب ملفكم يوم الموعد والمقابلة إذا أردتم الحصول على هذا النوع من فيزا عمل H1B. وبالنسبة للتخصصات ممكن التكنولوجيا والمعلوميات، كذلك مجال يعني التخصص في الهندسة المعمارية والتمويل والطب والعلوم بأنواعه. إذن أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحناها لكم وسردناها لكم في البرنامج واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع يعني التعليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.